ارواح ارواح تشوف القائمة اللي نديها انا لكاس العالم، كان يعطوني نخير انا الاسماوات. تبعتوا معايا واحترم رايي كما انا نحترم راي اي واحد. donc هذا كل واحد وجهه نظر تاعو في كاس العالم. هذا كره القدم صار له كي sport، واحد ال sport بلا ما نذكر اسمه، فيه 600 راي، كل واحد يمد رايو، بصح ماناش عارفين شكون الصحيح. المهم bon بعد تبان شكون صحيح، كيف ماكش عارف شكون صحيح. انا كان تجي ليا في ال gardien ندي لكم، شوفوا على بالي بلي تحبوني، شوف les gardiens ندي لكم زيدان وبن بوط، والثالث شكون؟ ni ماستي ni بن عزوق ni ماندريا. نعاود نجيب مبولحي، صدقوني مبولحي بالخبرة تاعو وبيد واحدة خير من بزاف les gardiens. وباش تكونوا عارفين ملي راح مبولحي بلاصتو مازالت فارغة حد الان، مازال ما صبناش gardien عوض لنا مبولحي. مبولحي يفيدنا بالخبرة تاعو، لاعب Coupe du monde 2010 2014 وكان رحنا 2022 كان راهو لعبها. المهم في la défense ندي لكم ايت نوري، حجام، بن سبعيني، دورفال، ماندي، بلعيد، بالغالي، عباده وشرقي. ندي تسعة les défenseurs ونلعب 4 contre الأرجنتين ولا 5. نروحوا الخط الوسط، هذه قائمتي وندي واش نحب. عندك بوداوي، عندك مازا، ندي شيبي، ندي تيطراوي، ندي بن ناصر، ندي عبد اللي، ونزيد لهم بن طالب. انا عمية ما فيهاش زروقي la liste تاعي وما فيهاش فاني عوار. لحقنا للمسقي l'attaque، عندك ندير لك رياض محرز، انا ندي لك عموره، ندي قويري، ندي حاج موسى، ندي جيت جيمس، ما نديش قبال. جيت جيمس دار saison شابه بزاف، راهو في forme، راك فاهم، هاك راهو مليح. سما علاش ما نجيبوش انا على جال قبال؟ زعما شغل عنده بزاف هو في l'équipe nationale، ما داش فرصة تاعو، لازم ندير هذه Coupe du monde، ماهوش وقت العاطفه، راك فاهم. انا ندي اللي نشوفو يمد لي ال plus. حبسنا في جيت جيمس، هذو خمسه. السادس شكون؟ ياسين ابراهيمي. صدقوني غير ياسين ابراهيمي لا يقل همة وشهامة على رياض محرز في l'équipe nationale. برك محرز ماركا coup franc contre نيجيريا في ال demi-finale، مازال تخدم عليه الى ان يعتزل وما بقالوش يعتزل. المفيد ستة les joueurs، السادس هو ابراهيمي، انا نشوفه يفيدنا ثاني بالخبرة تاعو، ويعني راح يقدم الاضافة اللازمه، خاصة انك تدخلوا في ال 20 دقيقة الاخيرة في ال deuxième mi-temps، la défense تاع الارجنتين تكون عيات، تدخلها ابراهيمي بالمراوغات، واش نحكي لك مالي والزئبق وصعيب باش نحيلو من بالون رجلو. ما نهضروش بزاف نكملو. اللاعب السابع هو راس حربه، ماشي بونجاح وماشي شياخه، ندي بن بوعلي اللي فانيك راهو داير saison شابه بزاف مع النادي تاعو. كي جيت remarquer تلقاني مبازي على اللي دايرين saison شابه وخلاو انطباع مليح كي جاو للمنتخب. جيت جيمس خلى انطباع مليح في اخر تربص، بن بوعلي كيف كيف، ياسين ابراهيمي الغاني عن التعريف ما نهضروش عليه، تيطراوي كيف كيف، عبد اللي خلى انطباع مليح في Coupe d'Afrique، لعب gros match contre الكونغو اضافه الى غينيا الاستوائيه. اما البقية يعني نظن نتفقوا فيهم. المهم هذو الاسماوات اللي ذكرتهم درك، عندك ابراهيم بن بوعلي اضافه الى جيت جيمس، ممكن كذلك حتى عبد اللي ومبولحي راح يكونوا كما نقولوا هما محل الكلام والثرثره اللي راح تكون عليهم الهضرة في التعليقات. المهم انا هذه هي القائمة اللي نروح بها كاس العالم واللي نشوفها نقدروا نديروا بها حاجة، وكل واحد وجهه نظر تاعو، هذه رانا متفقين فيها وقلتها لكم في بداية الفيديو. donc انت اللي راك لحقت لهنايا خلينا في التعليقات تاعك القائمة اللي تشوفها انت مليحة. الناس اللي تحب تشوف القائمة المتوقعة اللي راح يروح بها بيتكوفيتش المتوقعة راهي في ال profil تاعي، ادخل ال profil تاعي تلقاها، راني بارطاجيتها قبل هذه la vidéo، يعني تهبط غير شوية تلقاها. المفيد bien sûr قبل ما نكثر les vidéos على المنتخب الوطني الجزائري، دير abonner حقيقة جديدة على المنتخب الوطني الجزائري، محتوى خالي من الموسيقى ومن الكلام السيء، نتبادلوا الاراء باحترام. وراهي جاية فترة les lives parce que كاس العالم مبقالوش ويبدا حوالي مش عارف شحال.